واش غدير؟ هادو هما الولاد. ها هو البرهوش، يلاه لقيتي تا هو جا من المدرسه. يلا حيد حيد نشوفو شنو دار. على سلامتك، كي جاك النهار الاول في المدرسه؟ شويه. سولتك على المدرسه، ما سولتكش كي بقيتي. ماشي هكاك. وشنو؟ ما خليونيش ندخل بالكاسكيطه. ومالك اخويا، صحاب راسك داخل الجولف، راه خصهم يحيدوها لك. وملي حيدوا لي كاسكيطه قال لي الحارس العام هذه هو يحيد لي حتى الليزيات. تبارك الله، وانت منين جاوك الليزيات؟ ها عطاتهم لي ماما. لا تبارك الله، ماماك معاوناني فيك. من الزكس باش ما نحس بالطريق. ما تحسش بالطريق، شيفور ديال سريع وتزم. اودي على زين الموسيقات اللي فيها، موسيقاتي ديال الحب وديال الالام وديال كيفاش الالام؟ التليفون ديال من بعدا اللي كان عندك؟ هو التليفون ديالك. ها على انت الصباح كنقلب عليه قلت لقيته فوق الطابله. صافي هزيتو من حدا راسك. دابا ما علينا، شنو قريتو؟ ها ما قريناش، بقى مصدعنا واحد الدري بالبكا. النهار الاول ماشي مشكل يبكي. لا لا، غيكون ما سخاش بوالديه. لا لا لا، غتكون غوتات عليه الاستاذة. لا لا، استاذه ظريفة. ايوا علاش كان كيبكي؟ قصتو يبدا يبكي. زمان الضحايا بابا بغا يصيفطني. فين غيصيفطك؟ راه انت اللي غتصيفطني. فين عند حارس العام، عند حارس العام مثل البوليس. توصلنا لشي بوليسه بالبرهوش الاخرى، توصلنا غتحمقني. والله الا اصلا حمق ودير بيا السبه بابا. سكين سي واحد باقي كيتصنت البلال. اش.